معالي الوزير، سعادة النائب جهاد ديب المحترم، حضرة رئيس بلدية كانتربري بانكستاون السابق كارل عصفور، حضرة رئيس بلدية كانتربري بانكستاون بلال حايك المحترم، أهلا وسهلا بكم وألف مرحبا. أيها الحفل الكريم، نجتمع اليوم على المحبة والأخوة الصادقة وعلى الفخر والاعتزاز بأشقاء لنا وصلوا بتعبهم وجهودهم وتضحياتهم إلى مناصب رفيعة يتقدمهم اليوم المكرم حضرة النائب جهاد ديب، وطبعا والأخ بلال حايك رئيس البلدية. أهلا وسهلا بالأخوين المكرمين وألف وسهلا. أيها السادة، نحن أبناء الجالية اللبنانية في سيدني نلتقي دائما على الخير، ومع أنه لدينا مناصب وجمعيات ومراكز وهيئات، لكن في النهاية الهدف واحد ومحدد، هو خدمة أهلنا في لبنان في ظل هذه الظروف الصعبة التي يمر بها وطننا الحبيب. لهذه الأسباب تأسس اتحاد أبناء الشمال في أستراليا الذي لي شرف رئاسته اليوم، وأشكر كل الزملاء في الاتحاد على ثقتهم الغالية، وأعانني الله وإياهم على تحمل المسؤولية. هذا الاتحاد الذي يعمل بجد ومثابرة منذ أكثر من 3 سنوات ما كان ليتطور ويذاع صيته لولا جهود مضنية بذلتها الهيئة الإدارية السابقة برئاسة الحاج حسان مرحبا، الذي نثني على كل عطاءاته ونؤكد أنه سيبقى الرمز والمثال الذي نقتدي به. أيها السادة، تغمرنا سعادة عارمة ونحن نجد أن أبناء منطقتنا ووطننا يصلون إلى مواقع القرار في هذه الولاية، وفي مقدمتهم رئيس بلدية كانتربري بانكستاون الأستاذ بلال حايك، الذي نعتز بتكريمه إلى جانب تكريم معالي الوزير جهاد ديب. ونحن في اتحاد أبناء الشمال يسرنا أن نمد أيدينا إلى العزيزين المكرمين لكي نتعاون على تحسين واقع مناطقنا ضمن النطاق البلدي أو على صعيد مدينة سيدني من خلال العمل الوزاري، وأن نتشارك في الأعمال الخيرية التي تعود بالمنفعة والمصلحة على أهلنا في لبنان الذين يحتاجون اليوم إلى كل المبادرات الخيرة للتخفيف من حجم الأزمات. واتحاد أبناء الشمال لم يقصر يوما ولم يدخر جهدا في تطوير خدماته ومساعداته على قاعدة خير الناس أنفعهم للناس. أيها السادة، في الختام نتمنى للمكرمين النجاح والتوفيق في مهامهما الجديدة، ويشرفنا ويسعدنا أن نعمل سويا لما فيه المصلحة لأبناء جاليتنا في أستراليا ووطننا الحبيب لبنان. فهنيئا لسيدني وللجالية بكما أيها الأحبة، وشكرا لكم والسلام عليكم.